هقول الكلمه 3 مرتين، مش لو حد ما سمعهاش هتكتبوا حسب الساوند. الكلمات دي انتوا مش عارفينها، مش كلها عارفينها. Vale, vamos. Nariz. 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 Queso. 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 Gato. Gato. Jirafa. Jirafa. خرافة ولا خيراتة؟ Jirafa. Cubana. Cubana. يلا الاقي اول كلمه برونونسيا وديليتريا. تمام. لو حد عامل حاجه غير الاء هنشوف بعدين، يعني سيبوها تقول وبعدين هنشوف اللي هتقوله ده صح ولا لا. اول كلمه كانت خانص. ديليتريا كده. اقولها بالانجلش طيب ولا اقولها بالاسباني؟ انا مش عارفه. طيب خوته و ان او اس. شوفي انا بقالي من 2005 تقريبا اول مره اشوف الكلمه دي. والله وانا برضه. ما انت اكيد انت انما انا هي دي اللي هي ناريس. ايوه صح؟ لا في كلمه قبلها. لا هي ناريس. هي ما سمعتش، هي افتكرت باموس اللي انت بتقوليها ان يلا، يعني افتكرتها كلمة من ضمن الكلمات. ايوه. طب انا ممكن اقول ناريس، انا فعلا كتبتها. انا بقول برضه انا عندي 12 كلمه وانتوا بتقولوا 11، فتمام. اتفضلي. تمام. ان ناريس دي اللي هي ان ار اي اس. اول برضه مره تسمعيها ولا ايه؟ لا دي صح، بس هي فيها حرف واحد غلط. مين عاملها حاجه تانية؟ روان. لبيس. لبيس. زي ما انت شيء لبيس. لا يا يمنى، هي الاء قالتها كلها صح بس عندها حرف غلط. روان. ان ار اي سي او ثيتا. لا ثانيه. سي ايه. لا انا في ايه تبقى ناريسي. صح. عماد. ان سوري اوكي. ان ار اي اس. لا الاي عليها حاجه كده. الاي عليها حارس. امنيه. انا عاملاها زي عماد. اقول كلها. ان ار اي زيتا. زيتا في عينك. زيتا. يا اخي زيتا في عينك يا شيخ. الله ايه بس مش زيتا هي. زيتا ده انت زيتا والله. ميرسي كتير، انا فقت. رايز اب اهو. ها على الاخر. زيتا ما عندناش no tenemos زه ان الاسبانيول no tenemos. اوكي زيتا ان ار اي زيتا. لو هي يا روان زي ما بتقولي في ايه هتنطق ناريسي، عشان احنا قلنا احنا بننطق كل حاجه. هي ناريس بس ان ار اي زيتا. ناريس اللي هي المناخير، الانف. ماشي يا ريا، الله ينور. ثيتا اللي هي الزي بالذات. الزي ده عندكم. لا بتاكد بس والله ان انا كده تلاقيه. ايوه. بالابرا نوميرو دوس. فيكتيما نوميرو دوس. ايوه. اتفضلي حضرتك. كاسو. ايه؟ سامعيني؟ قولي تاني كده.
جاتو. لا لا كان في واحده قبلها. لا كان في واحدة قبلها. كيسو. تمام قولي بس علي صوتك. تمام. كاسو كو او اي اس او. طب ما هو اللي انت نطقتيه ده ما يتنطقش النطق اللي انت نطقتيه ده. مش الكو او اي بتتنطق كا. لا تتنطق كي. كي تبقى كيسو ايه بقى؟ كيسو. كيس. الله ينور. كو او اي اس او. كو او اي اس او. دي تشيز صح؟ جبنه. جبنه. تاخدي من ورايا يا الوان في حته ولا ايه؟ لا قلناها المره اللي فاتت والله. ما احنا قلناها المرة اللي فاتت. ما خلاص يا واحده. مش انا اللي قلت، هي اللي الاء قالت على فكره. اوكي كو او اي اس او جبنه. ماشي حلو. يا أمنية. ايوه. اتفضلي حضرتك. الكلمة الثالثة جاتو. خي ا تي او. اسم الله عليك. يعني قطة. اسم الله يا قطة. تمام. خي ا تي او. خي ها مش خوته، لان لو خوته دايما خ. خي ا تي او. جاتو. جاتو اللي هو القط. ولا سيس. ايوه. جيرافة. حضرتك سامعاني؟ جيرافة. خوتة اي ار ا اف ا. muy bien excelente الله ينور. خرافة بالخوته. بالخوته مش بالخي. خوته اي ار ا اف ا. زرافة. كوبانا. سي او و بي ا ان اي. سوري تاني. سي او و بي ا ان ا. كوبانا اللي هي صح بنت من غلط. ليه او تعمل او طويله قوي؟ هي مش طويله، هي كوبانا عاديه. كوبانا في حرف شيليه، الاو يا الاو. هتشيلي ايه؟ كوبانا. هشيل الاو.